اجازتها، ما فماش امكانيات قادرة باش تطور النوعية هذه من التطبيقات، خاطر التطبيقات هذه تطلب امكانيات كبيرة من حيث التطوير، من حيث les bases de données، من حيث السلامه، اللي هي هذه معناها ماهيش متوفرة في اجهزة في الدولة التونسيه.